يمسجن يرسالم سلام تأنها بليز خوركم تملكتنا نزالت زي زحرنا يم زيناتات بيزنس حيزا قريب لهون مكتالكم عديم فلمان زيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا هورن أفريقيا ريلستيت ملكتو تخطاتنا هنملس ناي بيزنس زينا سبونسر هورن أفريقيا ريل ستيت أب كتما مغالا ننابراب زمتشو عين بوتا ماب كباب الدعرون نمنبري أبايتن نقدن زوعل بعل 15 دبر هنسا أم مسرح يركب أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تاقت أمدلام أتا أماماني مايكرس مدريم باركينج مخاين نمحوراوي قدايات زرلي بوتاتاتن زكاتاتم درجو أمزحلو غزاوتي ب 15 مئتاوي قد مكفلي تراي وننت منبري أبايتن نقدن يخونم هورن أفريقيا ريل ستيت نسبونسرنا هورن أفريقيا ريلستيت أزينانا نمسكن أب كتما مخونن كبابيان أب استفلالي سراحتين موفار مسرح بوتا تركيبهم زاقيدن أب تكبراو منكساس أب لعلي زيت سقاقرو 10 سبو الكافتي حقاو سقمتي كم زوسد من محدارتا كتما فليتو نسبساب هافتو بسرات قبر مسكال كيروس كم ساق كاربوي أب كتما مخونن كابيان أب استفلالي سراحتين موفار مسرح بوتا تركيبهم زاقيدنا بتقبراو منكساس أب لعلي زيت سقاقرو سوو الكافتي حقاو سقمتي نموساد أب سمع كم استبسحه من محدارتا كتما قليسو التحواري كيد سراح التاقمة محدرة مريتن كاداسترن بيت مازاقجا كتما مخوني ايتا اندحو مسلم بركز سبولو سوول كهفتي كدمي 10 عمتات بعودتات لمعات حرشا تكالات محورا اقل قلوتن كالوتن هنسات نمكياد موالن وايم نموفار نكوميشن انفستمنت تقراي بمفلات كابتا كتما مريت وسيدوم من بارم ازغاخيرم انتخونا قنا نت مريت التركيبهم زاقيد نابتقراو سراح قبل علزي اتو سوول كهفتي حقاو سقمتي كوسر مثل زملكتهم عكالات اب مردع كم استبسحه اتوم التحواري يزاربو لعلي 10 عام زاكر بادو مريتي نتحراسي انقورم منا انا من نقر سأل وقتي ياو نصيت اتيوم ياو بتي استغالي علامة تتوصل ووعلي مسارات أنا توم داو تقمي ناتي حرس التقامة يا مبار أوي ساقماتي لنا وعناتي بزي مسارات ياو أوي لزي ياو سقومتي وصدون من قد ياو كم بزعفات مريتو بترقى قامي أتنكبنا ثلاثة هوا النص ياو نزقت سرقن ياو تي وتاكم تنوريه كلنا نسأتو ماني توم 10 تشتي بستقنا بمتاع ورنا من حتار نسأتو مخصول ألطفهم دافتي وعلى مسارات ذاتو كاتو يتوصل لهم نويرو حزقني أو تحرقت عامة مثلا تنوريه لنا أبتا كتما أبستفلالي سراحة إنفستمنت مستاف 16 سوول كهفتي 10 هكتار مريت كوان توسدو زاقيد قنا اتوم 4 طراح بمسارات وسدو وفقاد نابي تقارو منقصاص كمست سقاقرون اتوم سترافو قنا مريت حاسيروم نابي ربحا كمزي وعلوو اتوم التحاواري يبرهم كنتيبا محدار كتما مخوني ايتا عصاي كالايو بوغنوم قدم 10 عمتات فقاد انفستمنت كابزو صدو 16 سوول كهافتي اتوم 12 مريت حصيروم نزي تعلملو كوعلو بمصنحهم بترغاغامي كاب تغورم كقطو والاقوا انت تنغروم زاغيد غنا كاستخاخلو بزي مخالم ناب بانك مريت اتاو بمغبار نسرح زيبلهم منعسي نمعدال كمز توسنه ارغاغيصوم بزح حرجا نمز كتمانا سان عمي سان عتاوي قلتنا حجوزي خالنا منسي إننا درجة واحد شعبتي محوراتنا زونود بقولك منسينا نوصل اللي خالنا عاوز لساننا بقول تالقين مريت هنا يوم مريت هو كتبه مهني كلام عليه خلها فأسافت لنا عتاو كقول يخلو سافت لنا يوم لذا أبزي بدأ دقم مسرت بحكي أسرار حي يو بدأ انفسترات مريت داو بعلونا داو حزي من درجة وقول بس كل اللي هم زاب مردا أو حتى رجع ويسقون تنوسنوا خنا كاب وصاي بدرجة عالم استرعي حسرة ندادين مملا أب لعلي نداد روسيا تنبي روز صنح قدا نسالاسا معلتات كل على أمريكا وسينام أمريكا إسرائيل أب لعلي إيران زكايدو زلوا كنا صعبو وشمت هرمز بمعصاو
ኣብ ዋጋ ነዳዲ ዓለም ኣሉታዊ ግደ ከም ዝተጻወተ ዝጠቐሰ ፎክስ ኒውስ ኣብ ልዕሊ ነዳዲ ሩስያ ዝተነበረ ገዳ ብምልዓል ዋጋ ነዳዲ ዓለም ንምስትኽኻል ምዃኑ ኣብርሂቡ ዋጋ ነዳዲ ዓለም ንምርግጋእ ኣሜሪካ ካብ ዘለዎ ዕቑር ነዳዲ 172 ሚልዮን በርሚል ናብ ዕዳጋ ዓለም ከም እተቕርብ ዝወሰነት ኮይና ኩነታት ማእኸላይ ምብራቕ መዕለብ ክሳብ ዝረክብ ነዳዲ ሩስያን 30 መዓልትታት ካብ እገዳ ናጻ ኮይኑ ክሽየጥ ዝፈቐደ ምዃኑ ተሓቢሩ ዋጋ ነዳዲ ካብ $100 እንተሓሊፉ ኣብ ቁጠባ ኣሜሪካ ኣሉታዊ ሳዕቤን ከም ዘለዎ ዝጠቐሱ ሚኒስተር ገንዘብ ኣሜሪካ ስኮት ቤሰንት ነዳዲ ጽዒነን ኣብ ማያት ዝጸንሓ መራኸብ ሩስያ ኣብ ዕዳጋ ዓለም ክሸጣ ዕድል ከም ዝተወሃበን ምጥቃሶም ፎክስ ኒውስ ጸብጺቡ ንጸብጻብ ፎክስ ኒውስ ተወኪሱ መሳርሕትና ገብረ እግዚአብሔር ኃይሉ ከም ዘዋድዶ زخبركم تملكتنا حزد ما كنتات شرفو تازر صدقان خدكتاتو ليك انقدكم سلام